والله شلونكم، شخباركم؟ معاكم سند من اليابان. اليوم بقرا تعليقاتكم. زين، يسو يسو يسوي واحد، الله حلوة، الله حلوة كتير كتير كثير. أتمنى عندنا مزرعة مثلها. زين، شكرا شكرا. هذا علق في حلقة، هذا مو حلقة، يعني شورت، يعني فيديو قصيرة، فيديو قصير. شكرا شكرا. يعني يعني كنت أوريكم مزرعة بيت جدتي. زين. ها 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 ها، لا طين شيء والتين فاكهة طازجة، شيء ثاني. شكرا شكرا. يعني كنت أقول طين، يعني بدال التين. تين أدري، يعني تين فاكهة، طين يعني تراب، صح؟ فكنت غلطان يعني. زين، memories ZDFGR 8936، عندي سؤال، ما تعرف عن منحة اليابان مالت MEXT بالعراق؟ وشوكت تفتح الباكالوريوس؟ okay، في يعني MEXT منحة. كنت اعرف واحد كويتي يروح هذا MEXT، بس MEXT وايد كان منافس قوي، يعني وايد وايد ناس يبون يروحون يدرسون باليابان، بس MEXT ياخذ بس شخص واحد، بس شخص واحد، مو أكثر من شخص. عشان كذي إيه كان كنا شوي صعب، في صعوبة كذي. زين، شكرا. رزن رزن، دايما شكرا على تعليقك. بالعكس بالعكس، لغتك زينة ما شاء الله، وأكيد بالاستمرار أكيد تطور أكثر، لكن الآن لغتك مرة جيدة، استمر. شكرا شكرا شكرا، بس شكرا، يعني وايد شجعتني على دراسة اللغة العربية. يعني مثلا إذا مخك تعبان فترة، مخك يتعب، إذا مخك يتعب ما أقدر أطلع كلمة عادل، يعني كلمة صح. بس مثلا الحين الصبح يعني مخي شوي صاحي، فعادي، يعني أقدر أسولف شوي. زين. ساد فيصل مدجك 8، إيه لا بالعكس، ترى لغتك ما شاء الله زينة، وايد أحسن من ما أنت مستوعب، بس يبيلك تسولف وايد علشان تصير تتكلم بطلاقة أكثر. استمر يا سند، على قد ما تمارس على قد ما تكون أكثر. أنت أصلا fluent تعتبر إلى حد ما. شكرا شكرا. يعني لازم أصور، بس أنا الحين قاعد باليابان وماكو وايد وايد فرص عشان أسولف مع عرب ولا أحكي عرب، ف شو المشكلة؟ بس يلا، يعني أسوي شيء على قد ما شيء. زين، sorry sorry إذا يعني ازعجناك بال شو اسمه بالواتساب notification. زين. Speaking word، بالعربية الفصحى يقولوا firework، ألعاب نارية. كنت ناسي، كنت حافظ بس كنت ناسي. زين. بس الناس في السعودية وباقي الدول الخليج يقولون طراطيع طراطيع. هذا صدق، طراطيع طراطيع طراطيع. الصراحة هذا خوش معلوم، خوش معلومة والله. شكرا شكرا ومشكور، مشكورين على استماعكم ومع السلامة.